دونك غادي نمشيو دابا نخدمو التمرين 4. كاين في الصفحة 157. دونك الصفحة 157 يقولك نعتبر اف جي و اش دوال خطية. حدد تعبير كل من الدالة اف دو اكس جي دو اكس و اش دو اكس بحيث عطينا اش دو 9 كيساوي 9 جي دو موان 4 ايكال 7 اف دو 7 ايكال 8. دونك نبداو بعدا بتحديد الدالة اف دو اكس. حنا شنو كنعرفوا على هاد الدالة اف انها دالة خطية. دونك اول حاجة كنبداو عليها بما ان اف دالة خطية اذا تكتب على شكل اذا رجع السطر تكتب على شكل اف دو اكس يساوي اكس. وانا اللي غادي نحدد هاد المعامل الموجه. دونك لنحدد القاعده معروفه ان المعامل الموجه هو الصوره على السابق. دونك انا شنو كنعرف بلا اف دو 7 ايكال 8. دونك اف دو 7 ايكال 8 يعني غنقول اف دو 7 سوغ 7 الصوره على السابق. و اف دو 7 هو شحال؟ هو 8. دونك نعوضو ب8. دونك هو 8 على 7. كنرجع الدالة اف كنعوض بالقيمة ديالو هي 8 على 7 اكس. دونك هكا حددت التعبير ديال الدالة اف دو اكس. غادي ندير ان بوبري لا ميم شوز باش نلقى جي دو اكس و اش دو اكس. دونك لنحدد جي دو اكس. دونك دائما كنقول بما ان جي دالة خطية اذا جي دو اكس اولا تكتب على شكل بما ان جي دالة خطية اذا جي دو اكس كتساوي اكس. وانا اللي غنحدد كنحدد المعامل في كل حالة. دونك نحدد حنا شنو كنعرفو ان جي دو موان 4 ايكال 7. ديما كنرجع لي دوني يعني غادي يكون هو جي دو موان 4 سوغ موان 4 سوغ اكس. جي دو اكس 1 سوغ اكس 1 و جي دو موان 4 هما حاسبينه هو 7. دونك هي 7 على ناقص 4. دونك انا غنقدر نموديفي ما حتى شي حاجه ما كاين لا اختزال لا والو. دونك كنرجع نيشان كنقول جي دو اكس عوض غنكتب غنكتب هو ناقص 7 على 4 اكس عفوا. دونك انا حددت تعبير الداله جي دو اكس وغنعاود لو ميم طرافاي ولكن هاد المره بالنسبه اش دو اكس لنحدد اش دو اكس. حتى اش عباره عن داله خطيه بما ان اش داله خطيه اذا اش دو اكس تكتب على شكل اكس لنحدد المعامل الموجه دونك كنرجع لي دوني كنلقاو بلي هما عاطينا اش دو 9 ايكال 9. دونك اش دو 9 ايكال 9 يعني هي اش دو 9 على 9. هنا باغ كوانسيدونس الصوره كتساوي السابق ولكن ما عندناش المهم هي التقنيه نفس لا ميم غير. دونك هي 9 سور 9 هي شحال؟ هي 1. يعني غادي نرجع وغنقول اش دو اكس ها هي 1 اكس. وهكا حددت تعبير الداله الخطيه. بالنسبه للداله الخطيه جوبونس ما كاينش شي حاجه صعيبه. غادي ندير لو ميم طرافاي ولكن هاد المره الداله تالفيه. دونك غادي نمشي تمرين تاني. دونك التمرين 13 غادي نديرو لو ميم طرافاي. غنحدد تعبير الداله ولكن هاد المره ماشي داله خطيه وانما داله تالفيه. دونك مثلا كيقول لك بوتي حدد الدالة تآلفية اف بحيث عطينا اف دو 5 كيساوي 2 و اف دو 3 ايكال 2. نقولو حنا اف دو 3 ايكال مثلا 5 ça marche. دونك شنو غادي ندير؟ دونك كنجي كنقول بما ان
اف دالة تآلفية، إذن تكتب على شكل اف دو اكس يساوي ا اكس زائد ب. دونك أول حاجة لنحدد أول حاجة خصنا نحدد هي المعامل الموجه. دونك كنرجع كنقول ها هي اف دو 5 موان اف 3 اف دو 5 موان اف 3 ياك sur 5 moins 3 5 moins 3 y b moins y a sur x a x b moins x a. هنا قلنا عوض y كنوليو كناخدو اف دو 5. دونك دائما a يساوي اف دو 5 راه هو جوج، اف دو 3 راه هو ناقص جوج، وهنا 5 ناقص 3. دونك اف دو 3 عفوا راه هو 5. نعاود نخدمو ليكم هما نفس الصورة ونشوفو ديك الساعة شحال غادي يخرج لينا المعامل الموجه. دونك 2 موان 5 راه هي موان 3 و 5 موان 3 راه هي 2. دونك ا بالنسبة ليا راه هو ناقص 3 على 2. كنرجع الدالة وكنقول بلا اف دو اكس ها هي ناقص 3 على جوج اكس زائد ب. وخاصني انا دائما نحدد ب. لنحدد ب كنديرو لو ميم طرافاي ديال معادلة مستقيم. دونك باش نحدد ب هذا راه ديجا خدمتو في لو كور، كنمشي كناخد نقطة من النقطتين وكنعوض الصورة ديالها والسابق في بلاصتو باش تبقى ليا ب بوحدها. دونك حيتاش هاد النقطة راه تنتمي الى التمثيل المبياني ديال الدالة اف. دونك شنو غادي ناخد؟ مثلا غنخدم ب اف دو 5 ايكالا 2. كنرجع لنفس الدالة وكنعوض اف دو 5 راه هو جوج. دونك كنعوض هي جوج ناقص 3 على جوج في اكس يعني في 5 زائد ب. كنعوض قلنا الصورة في بلاصة اف دو اكس وكنعوض السابق في بلاصة اكس، و اف دو 5 راه محاسبينو حنا راه هو جوج. دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجة كنحسب الجداء. دونك هي موان 15 سور 2 بلس ب. وابخي غندي هذا للطرف الثاني باش نلقى ب بوحدها. دونك ب تساوي جوج زائد 15 على جوج. انا غا قلبت لي بوغ. دونك ب تساوي اول حاجه خاصني ندوز من توحيد المقام، جوج في جوج هي 4 و4 زائد 15 هي دونك هي 19 على جوج. وكنرجع كنقول اذا اف دو اكس راه هي ناقص 3 على جوج اكس زائد داك لو بي اللي لقيت اللي هو 19 سور 2 بلس 19 سور 2. قلت لك دائما الا بغيتي تحقق واش هذا الكلام اللي قلنا صحيح نمشي نحاول نحسب الصوره ديال 3 في نفس الداله. الا ما لقيتهاش 5 معناتها شي حاجه تما راه خطا. دونك نعاود نحسب مثلا هذا في لو بغويون ديالك باش تاكد مثلا واش الحساب اللي درناه صحيح. دونك غنمشي غنحسب اف دو 3. دونك راه هي موان 3 سور 2 فوا 3 بلس 19 سور 2. خاصني نحسبها ونلقاها كتساوي 5. الا ما لقيتهاش معناتها راه خطا. دونك 3 في 3 9. دونك هي ناقص 9 على جوج زائد 19 على جوج لهما نفس المقام. نحتفظ ناقص 9 زائد 19 هي 10 على جوج. دونك هذه اف دو 3. 10 على جوج كتحسب. دونك اف دو 3 هي شحال؟ هي 5. دونك الا رجعتو معايا اف دو 3 ايكالا 5. معناتها هاد لو كالكول اللي درنا هنا راه صحيح. واضح؟ نمشي ناخد هذيك اللي هنايا بحال غفلت عليكم ورديتها 5. دونك في حالة ما مثلا نديرو بوتي بي ياك نقولو حدد الدالة التآلفية مثلا نسميوها اش، بحيث ناخد لي بوين اللي كانوا عندي في الاول غنبدل غير سميت الدالة بدلناها سميناها اش. دونك اش دو 5 ايكال 2 و اش دو 3
إيكالا 2 حيت هادي اللي كانت في الأصل هي عوض اش كانت اف. دونك شنو غادي ندير؟ بما أنها دالة تآلفية إذا تكتب على شكل اكس زائد ب. دونك كنقولو بما أن اش دالة تآلفية إذا اش دو اكس كتساوي اكس زائد ب. أول حاجة مطلوب منا نحدد دونك لنحدد دونك كنرجع كنقول تساوي h de 5 moins h3 2 عفوا et 5 moins 3. 5 moins 3 راه هي 2 ولا عوضنا ب h de 5 كتساوي جوج h de 3 حتى هو كيساوي جوج وجوج ناقص جوج راه هي صفر. وحنا عارفين صفر يقدر يكون في المقام عفوا يقدر يكون في البسط ما يقدرش يكون غير في المقام. وصفر على والو على 2 راه هو صفر. يعني الدالة الخطية تكتب على شكل h de x صفر x زائد ب. وانا مازال متبوع انني نحدد ب يعني هاد صفر x تساوي ب يعني بحال وليت مطلوب انني نحدد غير ب بوحدها. دونك بلا ميم زيتاب لنحدد ب. دونك الا بغيت نحدد ب شنو غادي ندير؟ قلنا كناخذ نقطه واحده وكنرجع نعوض هنا باش نحسب لو ب. دونك مثلا ناخذ h de 5 h de 5 égale à 2. دونك كنعوض h de 5 راهي 0 fois 5 plus b ياك. كنعوض بلاص x ب5 و h de 5 حنا حاسبينه راه هو جوج وصفر في 5 راه هو صفر كتبقى ليا ب. اذا ب شحال كتساوي؟ ب كتساوي 2. دونك كنرجع كنقول هي h de x هذاك 0 x راه سي ان زيرو يعني بحال ما كاينش يعني h de x égale 2 اولا égale 0 x plus 2 ça revient au même. وهذه كتسمى دالة ثابتة. شنو معني ثابتة؟ معناتها واخا نعوض باي سابق باي عدد هنا الصورة ديالو دائما غنلقاه عبارة عن كيساوي شحال؟ كيساوي 2. نقدروا نمشيو نديرو حتى التمثيل المبياني ديال هذه الا بغينا نديرو التمثيل المبياني. دونك في نظركم فين غادي تكون كيفاش غادي تكون الدالة الخطية الدالة التآلفية ديالنا؟ ناخذ مثلا هذا المبيان واخا ديجا خادمين عليه. دونك شنو كنا كنديرو الا بغينا نرسم مثلا التمثيل المبياني ديال الدالة شنو غتاخد؟ h de 5 égale 2 يعني النقطة الأولى كتكون هي 5 والصورة ديال 5 يعني 5 et h de 5 و 3 et h de 3. دونك هي 5 h de 5 هو شحال؟ راه هو جوج. دونك ناخد 5 1 2 3 4 5 دونك هذه هي 5 و h de 5 égale 2. دونك هذه هي نقطة التقاطع ديالهم ياك. دونك هذه هي النقطة التقاطع الأولى. والنقطة الثانية h de 3 et 2 يعني غناخد 3 مع جوج يعني هنايا هذه هي النقطة الثانية. دونك غيكون المستقيم هو هذا يعني المستقيم الموازي لمحور الأفاصين. يعني هذه كتكون دالة ثابتة. واضح حدي الآن؟ يعني إذا كان لهما نفس الصورة يعني غالبا غادي نلقاو دالة ثابتة. يعني جميع الأعداد الصور ديالهم غادي نلقاوهم هما 2. وغادي نمشيو نشوفو تمرين آخر.